رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ऐसा कि कुरान पाक में देखें और जो लफ्ज मैं पढ़ रही होंगी उसी लफ्ज को गौर से देखें. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك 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 يوم الدين. يوم الدين. يوم الدين. يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد. إياك نعبد إياك نعبد. نعبد نعبد. نعبد نعبد. إياك نعبد إياك نعبد. وإياك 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 نستعين. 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 وإياك نستعين. وإياك نستعين. وإياك نستعين. وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. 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 اهدنا الصراط اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم مستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين ذي صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد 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 لله الحمد لله الحمد لله لله الحمد لله رب العالمين عالمين رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين
رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم नी ने की साउंड नहीं आनी चाहिए नी الرحمن الرحيم مالكي يوم الدين يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين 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 इसमें ता की साउंड नहीं आनी चाहिए ठीक है نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم
मुस्तकीम। मुस्तकीम। यहाँ पर भी त त त मुस्तकीम। मुस्तकीम। की। अब यहाँ पर कौफ किस तरह पढ़ेंगे? की। मुस्तकीम। मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीन। सिरातल लज़ीन। सिरातल लज़ीन। सिरातल लज़ीन। ذी ذी नरमी से ذी ذी सिरातल लज़ीन। सिरातल लज़ीन। ذी ذी ये वाली साउंड नहीं आनी चाहिए। सिरातल लज़ीन। सिरातल लज़ीन। ذीन ज़ीन। ذी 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 صراط الذين صراط الذين أنعمت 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 صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت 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 عم أنعمت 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 صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت عليهم عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم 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 علي علي لي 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 عليهم عليهم غير المغضوب غير غير رل رل غير المغضوب غير المغضوب غير المغضوب غير غي غي غير المغضوب مغضوب غير المغضوب عليهم عليهم غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين
غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.